السلام عليكم. عندي رسالة للجزائريين اللي هما خرجوا على فلسطين ظالم أو مظلوم. نتوما مع فلسطين ظالمة أو مظلومة، وكتنبحوا وتحلوا فمكم. وديك صافية، ديك صافية السرحة ديال فرنسا كتقول لك حنا مع فلسطين وهزه الشعار د فلسطين. افين كصافية باليمن؟ افين اخترتي دابا مع فلسطين من هما تعرضوا للضرب؟ فينكم دابا نتوما اللي كتنبحوا وكتهضروا وتقولوا نتوما مع فلسطين؟ ماشي حنا حتى شي جزائري خرج غير الشارع، حتى اي جزائري يهز شعار فلسطيني ويخرج الشارع. كي داروا المغاربة سيادكم، كي داروا لفريق الرجاء بجمهوره في قلب الملعب. نتحدى اي جزائري واحد يهز شعار فلسطيني، ما تقدروش. نتوما كتنبحوا، نتوما في المواقع ماشي في الواقع. اما في الواقع ما عندكمش الشجاعة، ما عندكمش الرجولة، ما تكسبوهاش، حيت اصلا الرجولة انقردات عندكم. وعمكم تبون قال لكم اللي خرج يقطع لمو الرجلين الا خرجتوا الشوارع وهزيتوا الشعار الفلسطيني. فينكم الجزائريين الاحرار؟ مش حتى واحد فيكم خرج، حتى واحد ما تكلم على فلسطين. فين داك الشعارات اللي كتهضروا بها؟ باش كنقولوا لكم المغاربة رجال عليكم، المغاربة احرار، وعندنا حرية التعبير في الدولة ديالنا. حنا الا قلنا كتجينا النفس على فلسطين ماشي كنقولوها بالشفوي. ونتحدى اي جزائري يهز شعار فلسطيني ويخرج الشارع. بينوا لينا المحبة ديالكم الحقيقية لفلسطين. ما كايناش، ما كايناش. كاين الشفوي والغنى، غنيوها، غنيوها راب، غنيوها راي، بحال بركة عليكم. اما الفعل ما كاينش، ما كاينش. افين كا صوفيا باليمن؟ افين كابوني فاش الشمكار الشمشام المثلي بالوراق ابونيف؟ فينكم؟ وبانو، وبانو. وزيد عليكم داك اللي ديما كيخطف الطوموبيل كيقول لك احنا فلسطين، حنا مع فلسطين، حنا مع فلسطين. كتنبحها في الطوموبيل اللي كتقول انت غتدخل 48 ساعة تستعمر المغرب. قديتي انت تهضر، قديتي تهز شعار فلسطيني، غتدخل انت المغرب تستعمر المغرب 48 ساعة. اسير لامك تنعس، اسير لامك ترقد. عمك تبون اللي زامت امك دايرك تحت الصباط، عمك تبون اللي كيعطيك العدس من شهر لشهر عاد تاكل العدس. ولا نديرو فيكم خير، نصرطو لكم شي كاميو ديال العدس تحيدوا القهرات العدس والطابورات ديال العدس. اما بزاف عليكم تعلقوا في سيادكم المغاربة. حنا مع فلسطين ظالمه ولا مظلومة؟ اسيروا تنعسوا، بقات في النبيح. وانت يا صوفيا باليمن اللي تقولي للمغاربة الكلاب يا بنت الكلبة الكبيرة، امك كلبه يا بنت بوسبير، يا بنت ام حسن، لا انت ولا داك بونيف داك المثلي. تبقاوش تحلوا في فمكم. سير انت قلبي لك على قسامة وقلبي لك على عوزه يبردوا لك الساكن. وداك المثلي يمشي يقلب على اللي كيقادوا له الضلوع وين محطوه في الارض ويضرب شي تشمشيمات شي غبيره في نيفو. وانتم محشيه فيكم تزدق هداك وتبقاو تهضروا على فلسطين. حيدوا هاد الطابورات، حيدوا الطابورات وهضروا على حقكم بعدا، هضروا على الغاز والبترول ديالكم فين كيمشي. الدولة الضاربة، القوة الضاربة، نتوما قوة ضاربة ودولة ضاربة، يلا بينوا لينا. وفلسطين فين هي مع هذا ظالمة ولا مظلومة؟ يلا وريوني، عطوني غير جزائري واحد حمل الشعار وخرج الشارع. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نتوما نباحين في المواقع، أما في الواقع ما كاين والو والو. سبحان الله العلي العظيم. الله يرحم من قالها، قال لك 10 في عقل، نتوما خصكم 10 غادي تجمع داك العقيل، عقيل ماشي العقل، عقيل ديال شي طفل ماشي ديال الناس الكبار. سبحان الله ما شاء الله. الله يقوي ايمانكم المزيف المزور. نتوما ما كاين شي بحال بحال. ولا كي قالها الامام بن شمسي الفقيه ديالكم اللي قال لكم وهنا دابا اللي تبان الشهامه والرجوله، خوتنا الفلسطينيين اللي كيضيعوا كيموتوا. يلا ايوا بينوا تحزموا، ياك نتوما مع فلسطين ظالمه ولا مظلومة؟ سيروا تخباو تحت باباكم شنقريحه وعمكم تبون. اما لا شي واحد الراية يعطي لباباكم تحت الرجلين ولا يخشيكم شي 15 عام ديال الحبس، حيت اللي هدر ما كاين لا غبيقي يدخل الحبس يتغبق. سبحان الله العلي العظيم. لا اله الا الله محمد رسول الله. وما تبقاوش تعلقوا في المغاربة ولا تهضروا على بوليزاريو. بوليزاريو راه كتسعاو بهم نتوما باش نزيدكم، وبوليزاريو عايقين بكم، عارفينكم كتسعاو بهم، نتوما كيبغيو يجطهم في السعايه. والمغرب راه ما عندكم ما تصوروا منه، تصوروا منه غير العجاجه. الصحراء في مغربها ومغربها في صحرائها، ولا عزا للحاقدين. وعاش الملك وعاش محمد السادس. غيبقى على راسكم، على راسكم. هذاك هو الشوكة اللي وحله لكم في الحلق، ما غيطلع ما غيهبط، غيبقى لكم في الحلق واحد. هذاك هو قاهر الاعداء، هذاك هو الشوكة الزور ديالكم، وغيبقى لكم في الزور ديالكم. وشكرا خوتي المغاربة، وكنتمناوكم تعاونونا بال like باش هاد القناة ما تتسينا لياش. وشكرا لكم، فضلا منكم ليس امر.